وإن من أجل النعم التي أنعم الله بها على عباده نعمة المطر الذي ينبت الله به الزرع ويغيث به القلب ويسقي به الإنسان وغير الإنسان. ومن آيات الله في إنزال المطر أنه يرسل الرياح تبشر به وتحمله وتسوقه إلى حيث أراد الله جل في علاه، وأن الله تعالى ينزله بقدر معلوم في زمان معلوم ومكان معلوم، وينزل على شكل قطرات متفرقة لا يصب على الأرض صبا، وذلك لحكمة عظيمة تجعله يصل إلى الأرض التي شاء الله أن يحييها ويغيثها به. فالمطر رحمة من الله تعالى ومظهر من مظاهر قدرته، يجدر بكل إنسان عاقل أن يقف منه موقف المتفكر والمتأمل في عظمة الله وقدرته، يخرج به الثمرات ويغيث به جميع المخلوقات. أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون. جعله الله عذبا فراتا صالحا للشرب والإنبات، ولو شاء لجعله ملحا أجاجا لا يشرب ولا ينبت، وذلك من رحمة الله وفضله على عباده.